بص، هي شكلها كانت قصة طريفة وقلبت بجد. ما هو لما يكون لاعب في مباراة تحسه كده الرسام في نفسه وعامل فيها اندريس انيستا، وبعدها يتخنق من الدور ده فتلاقيه قلب في الماتش اللي بعده ويتحول لروبن فيتخنق برضه، فيصحى يوم التلات يلاقي نفسه طالبة معاه ريكاردو كاكا. والغريب بقى انه حرفيا بيعرف يكون كل ده، بس هو نفسه ايه انت ما تقدرش تحدد هل دي امكانياته الحقيقية او هو مجرد لاعب مزاجنجي ومحتاج انه يكون في بيئة محيطة تشجعه عشان يخرج افضل ما عنده. طب لو الموضوع كده، ما هو الراجل راح احترف في المانيا، والمانيا معروفة ان هي افضل بلد في العالم بتساعدك انك تخرج افضل ما عندك. طب بلاش المانيا، اسبانيا حلو. اسبانيا قعد فيها شويه وبرده النتيجه انه يعمل ماتشين 200% وماتشين 7%. حرفيا كده افالاي من اكتر اللعيبه اللي صعب تحدد انها فعلا تستحق تكون في نادي كلاس ايه او هو مجرد نجم ماتش في موسم. والحقيقه ان دي من اكتر الحلقات اللي هستنى فيها رايك بشكل مفصل، ولو انت تابعته بشكل كامل قول لي رايك، ولو ما تابعتوش شوف مسيرته للاخر وحدد انت هل هو لاعب جامد فعلا ويستحق يكون في افضل الانديه في العالم، او هو ظلم نفسه، او هو لاعب جامد بس الاصابات قضت عليه، او حتى هو لاعب عادي والاعلام نفخه بالكام ماتش اللي لعبهم في موسم. ما علينا. المهم عشان ما اطولش عليك، افالاي مواليد 86، هولندي مغربي الاصل، ولكن ولاؤه كان غريب شويه لان اصوله مغربيه، وفي الوقت ده انت لازم تحدد المنتخب اللي هتشارك معاه قبل ما تتم 21 سنه. والحقيقه ان هو فعلا اللي اختار المنتخب الهولندي، وحتى بعد الاعتزال اتسال عن القصه دي قال لهم لو رجع بيا الزمن هختار برضه المنتخب الهولندي. ما علينا. بدايه افالاي كانت في ناشئين نادي اللينيكويت سنه 90 واستمر معاهم لحد سنه 95، وتحديدا لما تم انتقاله نادي ايندهوفن، ومن بعدها استمر في التدرج مع مراحل الناشئين لحد ما تصعد للفريق الاول سنه 2003، السنه اللي اتعمل له فيها عقد باربع سنين. وفعلا موسم 2003 2004 يكون الاول له، وهو ساعتها شارك ثلاث مباريات فقط وباقي الموسم كان على الدكه او خارج قائمه المباراه. ولكن احنا هنا بنتكلم عن لاعب لا يتجاوز 17 سنه، وطبعا معروفه فكره انك تلاقي فرصه في الانديه الكبيره دي بتبقى صعبه جدا. وهنا بقى الفرصه جت لحد عنده، وهي مباراه ضد المنافس المباشر على الدوري واللي هو فاينورد. والمباراه اللي زي دي بتكون بطوله لوحدها، وهو ساعتها كان عارف ان ظهوره في مباراه زي دي ده معناه ان هو استغلال كامل للفرصه، وهو الحقيقه استغلها افضل استغلال لدرجه انه سجل هدفين وصنع الثالث، واللي بيهم تنتهي المباراه بفوز ايندهوفن برباعيه. ومن بعدها المدرب شاف انه اختيار اقرب للاساسي، وده بقى اللي ظهر في مباريات الكاس واللي فيها المدرب شارك افالاي اساسي، وساعتها ايندهوفن يفوز بالكاس من بعد ما توج بالدوري في وجود افالاي. وده بقى اللي اكد انه هيبقى ليه دور كبير في المواسم اللي جايه. وفعلا في موسم 2005 2006 شارك 34 مباراه، وعلى الرغم من انه شارك في اربع مراكز مختلفه الا انه قدر يسجل هدفين ويصنع ثلاثه. وايندهوفن ساعتها يخسر في نهائي الكاس والسوبر ضد اياكس، ولكن قدر يفوز بالدوري وده مهم وكل حاجه. ولكن الاهم بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه افالاي شارك في 34 مباراه وسجل ست اهداف وصنع ثلاثه. ولكن بعيد عن الارقام، افالاي كان عامل اداء كبير جدا، وده مش لانه كان سبب في فوز ايندهوفن بالدوري، ولكن بعد فوزه بافضل لاعب شاب في هولندا. عشان بقى بعد العظمه دي افالاي يبدا موسم 2007 2008 بالمشاركه في 33 مباراه ويسجل هدفين ويصنع سته، واللي بيهم يكون واحد من اهم الاسباب في فوز ايندهوفن بالدوري للمره الرابعه على التوالي. وده مهم وكل حاجه، لكن الاهم بقى هو ان مع نهايه الموسم تجي له استدعاء من المنتخب في يورو 2008، البطوله اللي فيها المنتخب الهولندي قدر يصعد بالعلامه الكامله في مجموعه فيها ايطاليا واسبانيا وكمان رومانيا، اللي افالاي صنع هدف في الفوز عليها، وده جميل وكل حاجه. انما المضحك في القصه دي هو المنتخب اللي فاز على ايطاليا وفرنسا في المجموعه وراح خسر من روسيا في الدور اللي بعده. ما علينا. المهم افالاي يبدا الموسم الجديد باداء قوي جدا لدرجه انه شارك في 34 مباراه وسجل فيهم 13 هدف وصنع اربعه، ويبدا الموسم بالفوز بالسوبر الهولندي الغائب عن النادي منذ 5 سنين. ولكن ساعتها ينهي الموسم في المركز الرابع في الدوري، وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه افالاي شارك في 44 مباراه سجل فيهم 6 اهداف وصنع زيهم، وكان بدا الموسم بشكل جيد جدا. ولكن يجي في مباراه اياكس اللي كان خسران فيها ايندهوفن 4، يجي افالاي وقت النفوس المشحونه يخبط لاعب اياكس بالكوع، ولكن الحكم ما اداش اي انذار او اي حاجه. ومع نهايه المباراه اداره ايندهوفن الصارمه تقرر ايقاف اللاعب 3 مباريات بسبب اللقطه دي، وده صعب وكل حاجه. لكن الاصعب بقى هو ان مع نهايه الموسم تجي له استدعاء من المنتخب في كاس العالم 2010، البطوله اللي كلنا عارفين ان المنتخب الهولندي عمل فيها اداء كبير جدا وقدر يوصل النهائي بعد ريمونتادا ضد البرازيل في ربع النهائي، وبعدها الفوز على الاوروجواي في قبل النهائي عشان يصعد لمواجهه اسبانيا في النهائي اللي اتكلمنا عنها في اكتر من حلقه. ولكن المضمون ان احلام الهولنديين تتدمر بعد غداره انيستا. ولكن لو اتكلمنا عن افالاي بوجه خاص هنلاقي انه شارك في طول البطوله في 21 دقيقه فقط، وده طبعا بياكد انه ما كانش ليه دور كبير مع المنتخب. وده بقى ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي كان الاخير في عقد افالاي، وساعتها ايندهوفن طلب منه تجديد ولكن افالاي يرفض. راح النادي قال نعرضه للبيع ونستفيد منه قبل ما يبقى فري في نهايه الموسم. وفعلا في الانتقالات الشتويه جه له عرض من برشلونه اللي قرر يدفع 3 مليون يورو، وده يخلي ايندهوفن يوافق على الصفقه بمبدا اللي يجي منه احسن منه، وفعلا يكمل الدور الثاني مع برشلونه عشان يكون شارك في 54 مباراه ما بين الفرقتين وسجل 10 اهداف وصنع 5،
5 وبرشلونه ساعتها يفوز بالدوري بفرق 4 نقاط عن الريال، وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى هو دور برشلونه في دوري الابطال، البطوله اللي فيها افلاي بدا المشاركه مع النادي من اول الفوز على ارسنال في دور ال 16، وبعدها برشلونه يفوز على شختار بسداسيه بمجموع المباراتين، وبعدها يواجه الريال في قبل النهائي ويقدر يتفوق عليه بثلاثيه بمجموع المباراتين. وكان افلاي صنع هدف لميسي في المباراه دي عشان بعدها يصعد لمواجهه المان يونايتد في النهائي في المباراه الممتعه جدا، واللي فيها برشلونه قدر يتفوق بثلاثيه ميسي وفيا وبوسكيتس على هدف روني الوحيد، ويتوج برشلونه بدوري الابطال للمره الثالثه في تاريخه والاولى لافلاي. عشان بقى بعد العظمه دي افلاي يبدا موسم 2011 2012 باصابه في العضله يغيب بسببها ما يقرب من 5 اسابيع، وبعد العوده يحصل له اصعب اصابه منتشره في كره القدم وهي قطع في الرباط الصليبي، واللي بيها غاب عن الملاعب ما يقرب من 7 شهور، والنتيجه انه رجع في اخر 3 او 4 ماتشات واللي فيهم برشلونه فاز بكاس ملك اسبانيا، ولكن ده ما يمنعش ان اسمه كان موجود في فوز برشلونه بالسوبر الاوروبي وكاس العالم للانديه، واللي بيهم يكون على الرغم من انه شارك في 5 مباريات فقط طول الموسم الا انه يكون اهم موسم في تاريخه من حيث البطولات، وده صعب وكل حاجه. انما الاصعب بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه برشلونه شاب انه مش هيستفيد من افلاي، فقرر قبول اعاره شالكه، وفعلا يتم انضمامه لشالكه ويبدا الموسم بشكل قوي جدا، لدرجه انه سجل وصنع في الفوز على ارسنال في دوري الابطال، وبعدها يسجل ويصنع في الفوز على فولفسبورج ويكملها بهدف في الفوز على بروسيا دورتموند. ولكن قبل نهايه الدور الاول تجي له اصابه في العضل تكون سبب في غيابه اكتر من شهر ونص، وقبل العوده بوقت قليل يحصل له تمزق في العضل واللي بيه غاب اكتر من سنه عن الملاعب، وتحديدا في الفتره من يناير 2013 لحد يناير 2014، وبعد العوده يرجع يشارك مع برشلونه في مباراتين فقط في الدور الثاني، ولكن من حسن الحظ ان برشلونه ساعتها يفوز بالسوبر الاسباني في وجود اسمه. ولكن مع نهايه الموسم نادي برشلونه يوافق على طلب اولمبياكوس في اعاره اللاعب، وفعلا يتم انتقاله ويقضي معاهم موسم 2015 بمشاركه في 29 مباراه وتسجيل 6 اهداف وصناعه 4، ولكن بغض النظر عن الارقام يكون عامل اداء متواضع جدا، والنتيجه لده انه ما يكونش ليه دور كبير في فوز النادي بالدوري وكاس اليونان، عشان بعدها يرجع برشلونه، وبعدها برشلونه يقرر قبول عرض ستوك سيتي للاعب، وفعلا موسم 2015 2016 يكون الاول له في الدوري الانجليزي في الموسم اللي افلاي شارك فيه في 36 مباراه، ولكن على الرغم من انه شارك في 5 مراكز مختلفه الا انه قدر يسجل 3 اهداف ويصنع زيهم ويكون ماشي كويس لحد قبل نهايه الموسم يتعرض لاصابه كبيره في الركبه تتسبب في غيابه ما يقرب من 8 شهور، واللي بيها استمر غيابه لحد نهايه الدور الاول من موسم 2016 2017، ومع بدايه الدور الثاني يبدا بالظهور ويشارك في 14 مباراه باستثناء مباراتين فيهم كلهم كان بديل وما يسجلش ولا يصنع. ولكن العجيب بقى ان بعد رجوعه ب4 شهور فقط فجاه نعرف انه هيعمل عمليه جراحيه في الركبه واللي بيها غاب ما يقرب من 6 شهور ويستمر فيها من ابريل لحد سبتمبر، واللي بيهم الحمد لله هيبدا موسم 2017 2018 من اوله، وفعلا يبداوا بمشاركه في اول فتره في 8 مباريات ويسجل هدف، ولكن بعدها يعمل مشكله مع المدرب والمدرب يقرر ايقافه عن المشاركه مع النادي، ولكن مع نهايه الموسم تتم اقاله المدرب، وبعدها المدرب الجديد يقول له افلاي انت جزء من خطتي في الفتره القادمه، وفعلا يبدا المشاركه في التدريبات، وبعدها يشارك في المباريات الوديه التحضيريه للموسم الجديد، وهوب قبل بدايه الموسم تجي له اصابه بيها النادي يقرر فسخ العقد معاه بالتراضي، وفعلا يقعد فتره كبيره بدون اي نادي، ولكن الفتره دي تنتهي بعد ما قرر يرجع ايندهوفن في موسم 2018 2019 ويعتزل هناك، وفعلا يقضي معاهم نص موسم شرفي وما يشاركش غير في 4 مباريات فقط، وبعدها يقرر الاعتزال بعد ما قدم مسيره نسينا فيها ان في اصابات لمده اسبوعين و3 اسابيع والحاجات العاديه دي، لدرجه ان اي اصابه فيهم كانت كفيله ان هي تنهي مسيره لاعب كره قدم. ولكن ما علينا، خلينا نروح لارقامه اللي فيها على الرغم من انه قضى نص مسيرته بيعاني من الاصابات الا انه قدر يشارك في 357 مباراه بين الدوري الانجليزي والاسباني والالماني والهولندي، واللي سجل فيهم 55 هدف وصنع 37، وفاز فيهم مع ايندهوفن بالدوري 4 مرات والكاس والسوبر المحلي مره لكل بطوله، وكمان فاز مع اولمبياكوس بالدوري والكاس، ده غير فوزه مع برشلونه بالدوري والكاس والسوبر المحلي، واهمهم طبعا فوزه بالثلاثيه القاريه واللي هي دوري الابطال في وجود اسمه والسوبر الاوروبي وكاس العالم للانديه في عدم وجود اسمه، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب واللي شارك فيها في 53 مباراه وسجل 7 اهداف وصنع 10، وطبعا وصوله لوصافه كاس العالم 2010. وبس يا سيدي بكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.